هلا حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. حبايب قلبي، طبعا دائما انتم تطلبون من عندي لو خيروك، وحبيت اليوم اسوي لكم لو خيروك. حبايب قلبي، كتبت هنا لو خيروك انا وسجاد. طبعا انا راح اختار وسجاد يسوي. اولا سجاد، لو خيروك تشرب شاي بملح لو تسوي 10 شناو؟ حبايب قلبي، تعالوا خلينا نشوف. حبايب قلبي، راح نشوف خيار ثاني. سيوفي، لو خيروك تاكل فلفل حار لو برتقال عليه شكر؟ تعالوا خلينا نشوف. طبعا خيار السيوفي ياكل فلفل حار لو برتقال وعليه شكر. انا اكل برتقالي وعليه شكر. مع الشكر طبعا ما عندنا. يا الله. بس هو هذا. شلون صبع شتشي نعبي. من هاي البرتقالة. البرتقال. شكر. يلا عمي كده وفضنا، يلا بسرعة. شنو التبذير؟ هذا. ويلي شلون شقها. وسلا كذا وغنى. اقطع. نخير السجاد، لو ياكل راس بصل لو ثوم؟ طبعا اكل راس بصل، بس اعذرونا، هذا اكبر راس بصل عندنا. يلا ما يخالف، طلعت الريحة. يلا. سيوفي، لو خيروك طق روحك راجدي لو اضغط وجهك بالطحين؟ طبعا انا اطق روحي راجدي. حتى طبعا وصلنا لو خيروك الخامس. سجاد، لو خيروك تطق باب جيرانكم لو ترقص على نغمة بيت قطيو؟ تعالوا خلينا نشوف حبايب قلبي. طبخين النوم ويا بيتك طيو، طبخين النوم يا بيتك طيو، طبخين النوم جيت اذوقه واحترد بالعوم ويا بيتك طيو، طبخين النوم يا بيتك طيو، طبخين النوم يا طبخين الخوة يا كلكم شا. خيار السادس. سيوفي، لو خيروك تاكل معلقة شطة حارة لو تصيح بالشارع انا مخبل؟ تعالوا خلينا نشوف. سيوفي، لو ياكل معلقتين شطة حارة لو يضرب باب الجيران؟ طبعا انا اكل معلقتين شطة حارة حبايب قلبي، مثل ما تشوفون. صح، خلنا بس اوقف. كافي حار. طبعا حبايب قلبي، لهنا وصلنا لاخر نهاية الحلقة. اذا عجبكم المقطع لا تنسون لايك واشتراك بالقناة، ولو تريدون بعد نسوي لو خيروك كتبوا لنا بالتعليقات. مع السلامة. رجعنا وياكم. خيار السيوفي. طبعا خيار السيوفي، لو ياكل شطة حارة لو يضرب باب الجيران؟ طبعا انا اكل شطة حارة قلبي. انا لا. انا حطلك. هذا الفرخ اختنق من طيح الله حظك، اطلع. طبعا خيار السيوفي، لو يطفى الجهاز.